الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم؟ مالين الدار؟ كلشي بخير؟ مهم غادي نمشي نخرج للسوق، غادي نمشي نفطر في السوق، نفطر زعما في الزنقة ونشوف شنو غندير. غنمشي تنقلب لبنتي على واحد les bottes، نشوف واش غنلقاه ليها ولا ما غاديش نلقاه ليها. ديك الساعة نرجع معاكم. يلا هانتوما معايا. اليوم جينا نتغداو في السوق، تشهينا الحوت وجينا ناكلو الشوايه في السوق. قال ما ياكل الصباح في سوق التيار. بصحتنا. قولوا لي شكون اللي عزيز عليه الشوايه، خليوها لي في les commentaires. شرا شي فلالس. حبايبي، انا رجعت لكم، سمحوا لي ما صورتش لكم، مع نسيت التليفون في الدار. الغدا اللي وريتكم، مشينا للسوق تغدينا في السوق، صورت غير بتليفون راجلي، نسيت تليفوني. المهم غنوريكم شنو خديت. خديت هاد الشويه هذا في الكحل، ها هو على هاد الشكل، خديته ب 600 ريال. وخديت هاد الشويه هذا في السومو وفيه فحال الهديبات، ها هما زويون حتى هو، خديته ب 260، عرفتو رخيص بزاف. وخديت هاد الليبات هادو رقاقين، كنبغي نلبس هكا les bottes ولا شي حاجة ما كنلقاش ما نلبس معاهم. les bottes ما لقيتهم، عييت ما نقلب ما لقيتهمش. المهم دابا غنوض غادي تغدينا وداكشي. المهم جينا وارتاحينا وداكشي. دابا بغيت نمشي عند l'opticien، عرفتو راسي تيضرني وحق الله. ها نتوما يلاه شربت كينه الراس، والله الا يلاه شربتها، عرفتو راسي بغيت طرطق عليا، مع نسيت نضادري في الدار، عند في دارنا نسيتهم، و les lentilles ما بقاوش خدامين ليا، ما بقاوش ولاو كيضروني في عينيا، ما بقاوش مزيانين، صافي سالت المدة ديال الصلاحية ديالهم. دابا غنمشي عند واحد l'opticien كاين عي هنايا في المحاميد القديم، راه بزاف ديال الناس كيعرفوه، واحد l'opticien غزال، المعاملة ديالو والثمن وبزاف د الحوايج، كيقاد لك la mutuelle، كيقاد كلشي. يعني هي تتمشي نتيا وكتقادي امورك معاه، يعبر ليك، تيعبر وكلشي تمايا. عنده الكادرات، عنده الثمن ناقص والثمن زايد، عنده كلشي، كاين le choix. وسبحان الله العظيم، عي كتدخلي عند داك السيد كتخرجي فرحانة، زعما المعاملة. والبنات كنوجه لهم تحية من هنا، واحد جوج بنيتات عند l'opticien ظريفين الله يعمرها دار، كنوجه لهم تحية من هنا الى شافوا هذا الفيديو. و l'opticien راه سميتو سيمو، جا في السوق ديال المحاميد القديم، جا تمايا كاين الوسط، هو اللي سولتو على السيمو l'opticien غيوريه لكم. اش غنقول لكم، داك السيد الله يعمرها دار، المعاملة وال qualité وكل شيء، يعني كتخرجي ناضيه من عنده. والا ما كنتيش مدوزه عند الطبيب كيدوز تيعبر لك حتى هو الشوف، عنده l'appareil باش كيعبر الشوف. كنصحكم بنات المحاميد، كنصحكم تمشيو عنده. شحال من وحده صاحبتي كانت تسولني كنقول ليها عليه وما كتعرفوش فين كاين. دابا انا غنمشي عنده غنوريكم بالضبط فين كاين وغنوريكم المحل ديالو، وما تنساوش تمشيو عنده. تهلاو ليا في راسكم. ومن بعد ديك الساعة غنوض نلبس حوايجي، غندوز عنده باش يقاد ليا نضاضر، غنعطيه العبار وداكشي باش يقاد ليا نضاضر. وديك الساعة عاد غادي نمشي نخرج نديرو شي خريجة هكا خفيفة وصافي. ها نتوما معايا. ايوا حبابي، المهم انا خارجه، غادي نمشيو ان شاء الله لمينارا مول، غنشوفوا الجو كيفاش داير تما، نشوفوا شي كافي نجلسوا فيها، شي كافي تكون زوينة ندوز الرومانسية. صافي. وديك الساعة نرجع لكم. المهم دابا غنمشي عند l'opticien اللي قلت لكم، وديك الساعة عاد غنخرج وهانتوما معايا. احنا غاديين عند l'opticien، الا لقينا حل هي هذيك، ما لقيناش شحال غنمشيو direct لمينارا مول. كاينه واحد الكافي تمايا في مينارا مول، سمحوا لي على الصداع الا سمعتوا الصداع، مع انا في الشارع. ها انتم كاينه واحد الكافي في مينارا مول غزاله، كيحطوا الشموع، كيحطوا داكشي رومانسي، وحنا اصلا باغيين نعيشوا الرومانسية، غنمشيو ليها ونقدروا نطلعوا حتى لمينارا مول الفوق. المهم الا لقينا حال، الا لقينا هذاك l'opticien حال راه غنعطيوه الورقة ديال la mutuelle وغن نهضر معاه على نضاضر ونوريكم. لا حال لقينا ساد راه تنرجعوا مرة اخرى ونصوروا لكم. Yeah. La, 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 la. Yeah. Sometimes I wonder why you keep talking like you don't give a fuck about me. You've got a piece of me, and honestly, my life wouldn't be the same without you. And babe, we're not just friends, are we more than friends? Can just have a man, don't you? You think I'm stone cold, tripping, man. I'm sick of being teased. I just wanna belong, yeah. Don't lie to me, no, don't lie to me, don't lie to me, don't lie to me, no, don't lie to me, no, don't lie to me. She moves like a dancing queen. She's pretending for wings and all this under my eyes. Please, babe, don't make that move with your eyes. Shut the past is past, but my love still doesn't go away. Don't lie to me about your chance, about fall in love. What makes you happy is what makes me drown. But what you want and what makes you bad. I'm giving a chance to make things right. But just be honest for once in a while. It was a part of a silly joke. Well, isn't fun, it can stand no more. Don't lie to me, don't lie to me about your chance, about fall in love. What makes you happy is what makes you drown. But what you want and what makes you bad. I'm giving a chance to make things right. But just be honest for once in a while. It was a part of a silly joke. Well, isn't fun, it can stand no more. Don't lie to me, don't lie to me about your chance, about falling in love. What makes you happy is what makes you drown. But what you want and what makes you bad. And give me a chance to make things right. But just be honest for once in a while. It was a part of a silly joke. Well, isn't fun, it can stand no more. found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah. Oh. Memory lane, isn't that too far away from our hearts, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby. Yeah. Ooh. We should breathe slow. We should breathe slow. We should breathe slow. We should breathe slow. كنت باغا نعيش الرومانسيه، باغا نجلس في كافي حدا مينارة مول في الدخله، كاينين les cafés واعرين بالشمع وداك الشيء واعر، وهو قال لك لا، يلا البرجر كينغ ناكلو. شفتو تيبغيش الرومانسيه. Paul, Jean-Jacques, Tom, Paul, Jean-Jacques, Tom, Paul, Jean-Jacques, Tom, Paul, Jean-Jacques, Tom. Paul, Jean-Jacques, Tom, Paul, Jean-Jacques, Tom, Paul, Jean-Jacques, Tom, Paul, Jean-Jacques, Tom. Je cherche un homme, un homme, un homme, un Pierre, un Paul, un Jacques, ou Tom. شوفوا هاد القهوة شحال غزاله ورومانسيه، فيها الضواء، الشماع. وكي كتلاحظوا مع جات هي على الزنقه، جات على الزنقه، كيعطيو للناس واحد هادي اللي داير هاد السيد، هادي ها هي اللي داير هاد السيد هادي على ظهره، والسيد اللي حداه دايرها حتى هو. تعطيهم فحال الكواش باش كيتغطاو باش ما تيجيهمش البرد. عرفتو فنين، عجبوني فاش شفتهم هكا. عطاو لهاد السيد حتى هو اللي تحت المظل، زعما شي حاجة ما كايناش في اي بلاصه. حنا سالينا وما سخيناش نمشيو. كلشي مشى، حنا اللي بقينا. ها نتوما شوفوا على شفتوا على جو. صراحة كنت باغا نجلس في قهوة لتحت، ولكن ماشي مشكل. حتى دابا تعشينا وجلسنا، حتى هذا جو رومانسي. حقكم في الجنه. يلا نمشي للدار، كاين البرد والله الا كاين البرد بزاف. عجبني الحال باش دايرين لهاد الناس، دايرين ليهم هادوك واحد اللعيبات تيغطيو بها جنابهم، كيحطوها فوق كتافهم بحال الكويشات، زوينين باش ما يجيهمش كاع البرد واخا جالسين على برا. ايوا ها هو شربتي المناضه وبديتي تكحب. ايوا يلا bye bye عليكم، تمشي للدار ونكمل معاكم الهضره. كم البنات كلينا وسالينا، قلت لكم شوفوا الجو كيفاش داير، الدنيا زوينه. كنت كنهضر معاكم حدا واحد البلاصة وطالقين فيها الموسيقى، وانا لقيت الفيديو مسموعة فيه الموسيقى وانا نحبس، حيت الفيديو اللي فات درت لكم الموسيقى ديال سميتو ديال المهرجان، هما يدير الموسيقى ديال المهرجان هما يبلوكيو لي الفيديو. عاود درتو من جديد وعاود مونطيتو من جديد وعاود حطيتو لكم، حيدت الموسيقى ديال المهرجان وعاود حطيتو لكم. المهم ها الجو كيفاش داير، الدنيا زوينة وحق الله تستاهل. عرفتي مراكش عامرة تستاهل انك تجي دوزي فيها ال bonne année. كنا غادي تندورو في هذاك الشيء اللي وريتكم دابا، وواحد الدري جاي من واحد الزنقة واحد اللعيبة، وريتاج غاده، وريتاج هازه الايس كريم ديالها اللي خدينا لها من برجر كينغ. ايوا باش ما يبانش راجلي. ايوا صافي، وضربها برجليه هو يطيحها، طاحت هي والايس كريم ديالها مسكينه كله تشتت ليها في الارض. ايوا صافي جاب لينا مسكين كلينكس، مسحنا ليها، تكب ليا انا على رجليا حيت كانت غادا حدايا. صافي مسح ليها وسالا. وهو يا هاد الدري كيبيع داك الزيوت الطبيعية وداك الشيء. صافي فاش مسح ليها سالا ويعطيها الزيت، ها هو عطاه لها، قال لها زيت الاركان، قال لها بقيت دهني به شعرك، واقيلا سنرجع نطيح باش يعطيني شي زيت. ايوا صافي حنا دابا غاديين في حالنا. عرفتو كاين البرد برا وحق الله. كاين البرد عرفتي، الدنيا عامره. شوفوا شي هادشي عامر بالحموريه، غير الشماع، ودايرين ليهم واحد الجو رومانسي. حنا كنا جالسين الفوق وهاد القهاوي كاينين تحت منا، زعما واحد الجو زوين. نموت ونشرب الحليب بالشوكولاط. هاد السيد هذا كيدير قهوة زوينه، قال لي مهدي كياخذها من عنده. ايوا الساعة ما عرفت فينا هو، تنتسناوه دابا ما عرفت فينا هو. داير البريسا وداير داكشي زوين. كنت باغا ناخذ من la machine ديالهم كاينه هنايا. الساعة قال لي مهدي لا، la machine ما كتخرجهاش زوينه. قال لي هذا عنده البريسا وعنده كلشي. كان مهدي مشى تيقلب لي عليه حيت باغا، عرفتي، مشى هي الحليب بالشكلاط من داك النهار ما جلسناش القهوه، كنت باغا نشربو. فين هو؟ عطات. كراميل. كاين كراميل ها. درنا خلوطه من الماكلة للقهوه. والله الا عنده داكشي زوين، داير هي بيكالا وداكشي نقي وزوين. تيكون حدا المناره. اللي لقاه بغى يشري من عنده راه عنده داكشي نقي على حسابي. ايوا حبابي، انا جيت للدار، تسخسخنا وعينا. ايوا صافي، المهم داز نهار زوين، دوزنا نهار زوين واخا كاين واحد البرد قاصح. ريتاج مريضه، مهدي مريض، يلاه دزنا دابا خدينا ال sirop ديال الكحبه. ايوا صافي، هذا ما كان. تهلاو ليا في راسكم وما تنساوش تتابعوني على الانستغرام، غنخليه لكم هنايا في هاد البلاصه. كنلوح des stories، كندير تصاوري، كندير بزاف ديال الحوايج فيه. وما تنساونيش من les likes الى عجبكم الفيديو، والا كنتوا اول مرة ما تنساوش تشتركوا في القناة الى عجبتكم القناة بطبيعة الحال. ما غاديش تجيو تشتركوا هكاك صافي. وبالنسبة للكادر، قبيلة كنت باغا نصوروا لكم مع كانوا الناس، ما قدرتش نصور لكم لداخل. بالنسبة للكادر اللي خديته نضاضر، قال لي غدا رجعي لهم في العشية حيت راه ما كنقشع حتى شي حاجة. قبيلة خارجه ومهدي تيقول لي شوفي هادي شوفي هادي، تنقول ليه راه ما كيبان ليا والو. حتى الغدا فاش غادي يعطيني غندير لكم فيديو ديال راس العام، فين غندوز زعما راس العام وفين غنكون. وغنمشي ناخذ من عنده في العشيه، غنمشي نجيب من عنده الكادر وغادي نصوروا لكم وغادي تشوفوه وقولوا لي الراي ديالكم كيفاش جاني. المهم كنصحكم انكم تمشيو عنده البنات اللي كاينين في المحاميد، اللي كاينين في مراكش، راه غزال غزال غزال، الله يعمرها دار. كاين هو الا كنتو جايين من جهة الجامع اللي كاين وسط السوق. راه كاين هو على اليسار ديالكم، الا كنتو جايين من الجهة الاخرى كاين هو على اليمين ديالكم. زعما راه ما نقولش لكم، الله يعمرها دار داك السيد، كيتعامل كيدير كل شيء. تديريه الوراق ديال la mutuelle، كيعمر لك la mutuelle ديالك، تدوزي زعما لا بغيتي دوزي وبغيتيه يعمر لك la mutuelle، زعما النضاضر اللي صايبتي عنده تيعمرهم ليك، كيقاد لك وريقاتك، كيتعامل معاك. المهم كتخرجي من عنده راضيه. خلاوها واحد المثال ولا ما عرفت شنو هو، قال لك كتمشي عند طبيب السنان كتحطي فلوس كنتي حاله فمك، هذا كتمشي عنده كتحطي فلوس كنتي مبرقه عينك، حاله عينك، كتحطي فلوس كنتي حاله عينك. زعما صراحة يستاهل، حيت الله يعمر هذا ظريف معقول، qualité زوينه. الحاجة اللي كانت غتجيك تقول لك راه ما غتجيكش. داك النهار انا كنت مشيت عنده قلت له دير لي les lentilles، قال لي شوفي les lentilles راه ما يصلحوش لك، ما يشوفوش لك مزيان. وفعلا داكشي اللي كاين، زعما الهضرة اللي تيقول لك ديري بها، هادي راه ما غديرش لك، ما ديرش لك، هادي غدير لك. زعما داك السيد الله يعمرها دار. زعما انا ماشي كندير له اشهار ولا شي حاجه، انا راه مخلصة فلوسي، تقد معايا في الثمن ولكن مخلصة فلوسي، ماشي زعما دارهم ليا فابور وانا كندير ليه الاشهار، لا مخلصة فلوسي، ولكن يستاهل. ان كي كتعرفوني ديما كنبغي نقول لكم شنو كاين، كنبغي نشارك معكم شحال من حاجة عجباتني. انا هاد السيد الله يعمرها دار، الله يعمرها دار، قلت نشاركو معاكم باش نتوما يا تعرفوا ولا بغيتو تمشيو لعندو، وتيتقاد وتيتفاهم وكلشي. الناس كيحماقوا عليه تمايا، المعاملة كيتعامل معاهم، واللي تيدخل يضحك معاه، واللي ما كيعرفكش يبدا يضحك معاك ويبدا يقشب معاك. زعما السيد الله يعمرها دار. انا عي كلمة في حقه صافي، انا ما كنعرف زعما ما عنديش بيه شي علاقة ولا مثلا تندير ليه شي اشهار ولا شي حاجه، غير الصراحة عجبتني خدمته وصافي، هذا ما كان صافي. وتهلاو ليا في راسكم والهلا يخطيكم عليا، وشكرا على المتابعة ديالكم، و bye bye عليكم.